بلش. إذا بتحبوا حضرونا الليلة مع رودولف هلال. هلا بعدين انتم بتعرفوا قديش الساعة وكذا هيدا كله. منيحة رودولف هيك؟ ما منيح. حضرونا الليلة على شاشة LBC مع رودولف هلال، والوقت بيبقى بيتحدد بعدين. منيحة؟ 8:30. اليوم الساعة 8:30 على LBC. فكرتهم هون رح تمرقون كلهم، أنا عم بعملهم. حضرونا مع رودولف، حضروني مع رودولف هلال ليلة. لا بغنج بغنج اوريا. مثل المذيعات. ايه مثل المذيعات. حضروني الليلة الساعة 8:30 مع رودولف هلال، ما تنسوا على شاشة LBC. مش حلو باينة. ما تنسوا تحضروني الليلة على شاشة LBCI مع رودولف هلال الساعة 8:30. كونوا على الموعد. هيك. بدي.